أهلا بيكم. معلش أنا اتأخرت عليكم المرة دي شوية عشان كنت بحضر لكم المفاجأة اللي وعدتكم بيها المرة اللي فاتت. المرة دي special request. أصحابي طلبوا مني أعمل لكم سوشي، بس طبعا هعمله على طريقتي الغير تقليدية، سوشي تارت. بس قبل ما نخش في التفاصيل أحب أشكر كل اللي شجعوني وعملوا سبسكرايب للقناة، ولو لسه مشتركتوش في القناة ياريت تشتركوا وتدوسوا سبسكرايب اللي تحت الفيديو باللون الأحمر عشان يوصلكوا كل فيديوهاتي وأفكاري الجديدة. وانتوا كمان لو عندكم سبيشال ريكويست ياريت تكتبولي في الكومنتس. ويلا بينا على طول نشوف أنا عملت ازاي السوشي تارت. الخطوة الأولى، هجهز الستاند اللي هحط فيه السوشي. أنا هنا استخدمت الكرتون وعملته على دورين وغلفتهم بالفويل. أنا حطيت هابي بيرثدي لمناسبة عيد ميلاد، لكن انتوا ممكن تغيروا حسب المناسبة أو تستغنوا عنها خالص. لتحضير السوشي هنحتاج الرز، خل الرز أو رايس فينيجر، تارتار صوص، نوري، سوشي مات، وللحشو كراب ستيكس أو كابوريا، خيار، أفوكادو، فلفل أحمر، وجزر متقطع جوليان، تمبورا شريمب، سموكت سالمون، كافيار. أما للديكور ففي سمسم أبيض وأسود، خس وفراولة. بعد ما أسوي الرز هزود عليه معلقة كبيرة خل الرز ومعلقة سكر علشان يلزق في بعضه، وهغطيه بفوطة مبلولة علشان ما ينشفش. في البداية الرز دايما يتفرد على الجهة الخشنة للنوري. أول رول عملته هو التمبورا شريمب رول. الرول التاني كان كاليفورنيا رول بالكافيار.
الرول التالت Spicy Crab and Tempura Shrimp Roll. عشان أحضر التوبينج هقطع الكابوريا وأضيف عليها الهوت صوص والتارتار صوص، وبعد ما ألف الرول أحطهم عليه. الرول الرابع كراب أفوكادو رول. أما الخامس فعملته ديب فرايد سوشي رول. بعد ما عملت الرول حطيته في خليط دقيق ونشا الذرة معجونين بالمية، وبعدين أغطيه بالبانكو كرامز وأقليه. هنا استخدمت السموكت سالمون علشان أعمل نيجيري سوشي، وعملت بيه الوردة الجميلة دي. هرص الخس في الطبق وابدأ أحط السوشي واحدة واحدة. للديكور هلزق سلايسز الفراولة بالكريم تشيز.
وده الشكل النهائي لتورتة السوشي. أتمنى تكون عجبتكم، وياريت تجربوها لأن كان طعمها جميل مع صويا صوص وجينجر وواسابي، وبالهنا والشفا. وأشوفكم بفكرة جديدة المرة الجاية.